صباح الخير لكل مشاهدين الام تي في. قد مهم باجواء العيد نعرف نمد ايدنا للاخرين، ولما نقول انه الناس بتختلف عنا مش معناتها هالناس هن متخلفين، ولكن اذا نحن بانسانيتنا ما عرفنا نتقرب لهم ونعرف شو حاجاتهم بنكون نحن المتخلفين. واليوم بفقرة كتاب فقرة كتير مميزة، لأنه رح نحكي عن كتاب مميز وعن مؤسسة عزيزة على قلوب كتير من اللبنانيين، وفي كتير عيال من لبنان اليوم عم بتعيش فرحة العيد من وراء هالمؤسسة، مؤسسة السيسوبال. وبفرحني وبشرفني اني استضيف بفقره كتاب بالسيده فاديه صافي. اهلا وسهلا فيك. هي رئيسه ومديره عام مؤسسه سيسوبال. اهلا وسهلا فيك. ميرسي. اهلا فيكم. والكاتب والصحافي الفرنسي دافيد هاري. Vous êtes le bienvenu. Merci beaucoup. Bonjour. Ça nous fait grand plaisir. Vous êtes au Liban un peu chez vous aussi. Oui. Et merci pour ce beau livre. 7 jours parmi les anges. Une histoire du Sessobel qu'on va découvrir aujourd'hui dans l'émission Kitab. فادية لك 35 سنة من وقت ما تأسست السيسوبال سنة 1976 حضرتك بخدمة الآخرين. بحب بخدمة الطفل المصاب بإعاقة وعائلته. نعم، ولكن هودي ناس كمان بحاجة لناس مثل حضرتك يلتفتوا لهم، لأنه أيام حتى العائلة ما بتقدر تساعد مثل ما أنتم عم بتساعدوا. وكتاب رائع بيحكي عن السيسوبال، هو تحية ل 35 سنة من الخدمة، وتحية أيضا عم بتهدوه للست إيفون شامي، تحية كبيرة لها اللي هي كانت وراء تأسيس السيسوبال من 35 سنة. كيف اجتك هالفكرة؟ حلمي كان إذا بدك من صار لي فترة إنه شو بيعملوا بعيد ال 35 سنة، وهلا يمكن بعدنا بعز عطائنا وعمرنا واللي عملناه كثير مميز. يعني 35 سنة ما كانوا هينين، مرقنا فيهم فترة بالحرب، ومع كل هيدا قدرنا نعمل يلي عملناه والبرامج اللي عملناها. يعني سيسوبال هلا مؤسسة بتحضن 517 ولد، بتحضن عيالهم، بترافقهم من الولادة لتيصيروا بالعمر يلي بيخليهم انه يا يفوتوا على مشاغل، يما اذا اعاقتهم كثير شديدة نقدر نخلق لهم غير برامج. نعم. فخر لنا انه من ميلة اللي عملناه ينعرف، لانه ما بيعرفوا. صحيح الناس بيعرفوا سيسوبال بس ما بيعرفوا شو بيعمل سيسوبال عن جد. مشان هيك كان كثير دائما بيقولوا لنا الناس اللي بيجوا يزورونا نحن ما بنعرف شو بتعملوا، حرام ما تخبروا شو بتعملوا. اكيد ما في شك. يعني حتى دافيد لما اجى وبرم نعم. كان كثير هو بيحكي عنا للموضوع، قديش كان معجب انه سيسوبال بيعمل هالقد اشياء. كان هيدا من الاسباب. نعم. ثاني سبب هو انه حابين نهدي شيء لايفون. نعم. ايفون من الناس اللي ما بتخلي لها شيء. نعم. طول عمرها هي تهدي. نعم. تهدينا وبعدها بتهدينا. نعم. هديتنا هالرساله وما بخبرك شو هالقلب اللي عليها وهالكرم. ما في شك. تحيه كثير لها كبيره. يعني أنا بقول إنه إيفون شامي لو في منا كتير كان العالم بألف خير. يمكن إيه. نعم نعم. على كل حال متشكرة كثير ومتشكركم كلكم. يكون هالكادو لها. نعم. ولأنه بعتبر إنه الكتاب بيبقى أكيد. والكلمة بتبقى أكيد عم بتخلدوا رسالة. نعم. ومؤسسة وأشخاص. صح. هذا اللي كنا حابين نعمله بهالكتاب. حلو كثير. على كل حال وصلت اكيد ايضا. دافيد هاري هو كاتب وصحافي ومصور فرنسي الاصل، وايضا يعمل كمراسل لعدد من الصحف والمجلات الاوروبيه العالميه، وهو مدرس بجامعه الألبا بالتصوير. اصدر كتب عديده منها بيروت جور ايكوت سنه 2011 وجور ترانكيل ا بيروت 2009. بنعرف قد ايه بحب لبنان ايضا، وهيدا اول كتاب بيكتبه عن مش بس عن لبنان، لانه سيسوبال جزء من لبنان، ولكن عن مؤسسه وعن ملاك. هن ملاك باخلاقهم وبقلوبهم اللي ما بتعرف تاذي، واللي القليل بفرحهم. انا تعرفت عليهم
وبعرف قد ايه الولد او الطفل المعوق هو طفل طيب بكل معنى الكلمة. David, donc, comment vous avez reçu ce cadeau d'écrire un Pour moi, livre? ça a été une chance, un hasard et une chance, très sincèrement. Ça a commencé avec une session de cours à l'Alba avec les étudiants en photographie. On s'est appuyé sur leur travail pour illustrer le livre. Et j'ai rencontré Fadia, j'ai rencontré pas mal de gens à l'association. L'idée de faire un livre est venue assez rapidement. Et ça a été pour moi une expérience incroyable. Parce que je ne savais pas du tout où je mettais les pieds. Et écrire, rencontrer des gens, écrire sur ces personnes-là, écrire sur les 35 ans. C'est pas un livre chronologique, c'est vraiment comme, comment dire, un peu comme un roman où il y a des personnages qui parlent, qui discutent entre eux. Et j'ai bien aimé cette approche-là. Oui, Voilà. et on remarque du titre 7 jours parmi les anges. Pourquoi 7 jours? 7 jours parce que le Du livre, lundi voilà, au dimanche. le livre commence un lundi matin avec le gardien qui ouvre la porte du Césobel, les gens qui arrivent. Voilà, c'était un peu comme du reportage finalement. J'ai Ouais, fait beaucoup ouais. de reportages pour écrire En tout ça. cas, nous sommes en train de voir des photos du livre. عم نشوف صور مقتبسين من الكتاب. Et donc voilà, 7 jours, c'est lundi, mardi jusqu'au dimanche soir, avec un chapitre en plus qui est le clou de l'histoire. Exactement. 7 jours, voilà, c'est raconter un quotidien pour tous les gens qui travaillent là-bas, pour les familles, pour les enfants. Et vraiment décrire toutes les rencontres que j'ai pu faire. Et ça Toutes a les été incroyable. richesses Absolument. qu'on peut avoir pendant ces 7 jours. عم بسأله يعني هذه كانت هدية إنه وفر فرصة حلوة إنه يكتب هالكتاب، وقال لي ما كان عنده أبدا أي فكرة عن الموضوع. أنا حابة أعلق على الصور فادية وكلهم عندكم إيه، وبنشوف فرحتهم وضحكتهم الحلوة وأيضا يعني عن جد ما بتشوفي ضحكه، بتشوفي فرح، بتشوفي سلام داخلي. صح. وهذا شيء رائع جدا. هيدي رسالتنا. هذه رسالتكم. على كل حال بدي ارجع اقول انه كانت هديه لدافيد اوري، وما كان يعرف شيء عن سيسوبال، وقت اكتشف كان عالم جديد عم بيكتشفه، وسالته ليه 7 ايام، لانه هو بيكتب الفصول من الاثنين للاحد، لانه كان حابب يفرجي يعني الحياه اليوميه بهالمؤسسة الحلوة أيضا. فاديا كمان بنعرف أنه لك 35 سنة، 35 سنة مع أولاد بحاجة أكيد لاهتمام خاص، 35 سنة مع أهلهم اللي بيواجهوا كثير من الصعوبات، واللي لازم تعرفي يمكن تتعاملوا معهم بعد أصعب من أولادهم، و35 سنة مع أشخاص مميزين مثل إيفون شامي وغيرهم. اليوم شو فيك كيف فيك تلخصي هال 35 سنة؟ 35 سنة فيني أقول حب ومحبة أكثر شيء، لأنه علموني أحبهم، علموني مثل ما قلتي هلا كارين، هيدول اشخاص صادقين، صح، هيدول اشخاص طاهرين، وهالطهر والصدق بخلوك تفوتي بعالم بعيد كثير عن اللي عم نعيشه اوقات داير مدارنا. بيريحك وترسورس، يعني ترجعي بيعبيكي لترجعي تشتغلي احسن. نعم. ما بعرف اشتغل برات هالنطاق وهالنطاق. نعم. بفتكر فيني لخصهم ب 35 سنه محبه. حلو كثير عن كحل هيدا الفرح، العطاء اللي ما فيك تحسي بهالفرح الا بلحظة العطاء. بحس انه هن عطيوني اكثر ما اعطيتهم. حلو كثير، عن جد، وانا بفهم. انا بحس انه عطيوني اكثر ما اعطيتهم. على كل حال نعمة تشتغلي معهم. صح. نعمة تشوفيهم كل يوم وتمضي وقت معهم، هيدي نعمة مش نقمة. وما بخبرك قديش بتنبسطي وقديش بيدهشوكي كل يوم. نعم. تندهشي كل يوم على بس تشوفيهم وتحكي معهم وشو عندهم عمق. نعم. وقديش بتتعلمي. نعم. اذا كنت عن جد حابه تتعلمي. نعم. وفاتحه كل الافاق لحتى ما في شك تفتحي ذهنك وقلبك لهم. J'ai vu que vous acquiescez de votre tête quand elle parlait de la belle expérience. Donc elle, ça fait 35 ans, elle a dit que c'était 35 ans d'amour et de partage. Ça. Vous,
Donc, vous avez passé quelques temps avec ces enfants pour écrire le livre. Qu'est-ce que vous avez appris de cette belle expérience? En fait, comme je vous disais tout à l'heure, je ne savais pas du tout où je mettais les pieds et j'ai découvert, ces enfants-là, ils sont très attachants. Et c'est des enfants comme tous les autres. Ils ont une peau comme tous les enfants. Et ils ont un regard comme tous les enfants. Certains ne peuvent communiquer que par le regard. D'autres peuvent communiquer plus ou moins normalement, mais ils sont très très attachants. Voilà. Et finalement, on connaît très mal le monde du handicap. Il y a beaucoup, et moi le premier au début, on peut être un peu mal à l'aise et ça peut être compréhensible. Et même certaines personnes qui travaillent à l'association au début, très souvent je leur posais la question comment vous êtes arrivé ici, comment ça s'est passé au tout début pour vous il y a 20 ans, 25 ans. Et beaucoup disaient je ne savais pas comment faire, j'étais un peu mal à l'aise. Et finalement, ce sont les enfants, eux, qui vous mettent à l'aise tout de suite. Okay, un regard peut suffire. Voilà. Il y a une classe en particulier dans laquelle je suis passé souvent où il y a 5-6 enfants avec un petit radis, Mia. Et j'adore, enfin, c'est super agréable. Moi, je conseille à tout le monde de venir. En tout cas, envie de revenir, de les visiter. Vous les visitez maintenant Moi, je pense que je vais être amenée à revenir. Voilà, même si le livre est terminé. Bien sûr, voilà. Je crois que c'est ça, c'est une histoire d'amour qui continue même après le livre, c'est sûr. كنت عم بسأل هو شو كانت يعني نظرته وشو بيقدر يحفظ من هالتجربة الحلوة. قال انه كان مثل ما قال فايت على محل ما بيعرف، بس تعلق في تعلق لانه قال لي انه في اولاد ما بيقدروا يتواصلوا الا بنظره بعيونهم، وهذا الشيء خليه حتى يتعلق فيهم كثير. وفي خاصه صف عم بيحكي عنه قد ايه حبهم وحابب حتى يرجع يزورهم لو يعني لو خلص الكتاب. وعم بيقول انه أول مرة بحس واحد حاله متضايق بوجود ناس يمكن مختلفين عنه، ولكن هن الأولاد اللي خلوه مثل كل الناس اليوم عم تشتغل بسيسوبال إلى 20 و25 سنة و35 سنة، إنه هن الأولاد اللي بخلون إنه يحسوا حالهم مرتاحين. أيضا لأنه الولد مثل ما قالت فادية صادق ويعني هيك بسيط وطاهر وبريء، يعني مش معقول ما يقطع هالكورون. المقدمة فادية للكاتب الشاعر اللبناني الفرنكوفوني العظيم صلاح ستيتية، وعن جد تحية كبيرة له. اللي بيقول أنا رح أقول آخر شيء لأنه عين الريحانة هي كمان ضيعتي وبحبها كثير. عين الريحانة signifie en arabe la source du parfumeur. Quel parfum plus intense que celui que libère l'âme quand elle se donne. يعني شو حلو. كيف صار التعاون مع السيد ستيتية لهالمقدمة الرائعة؟ نحن حبينا انه البريفاس ما تكون عادية. نعم. وحبينا كمان انه يكون في حدا من اكيد من الموند ليتراري اللي يكتب اكيد، ويكون يعرف شوي قضيتنا. بلشنا اول شيء نفكر بالاشخاص يلي معقوله ومعقوله يكتبوا لنا، وبعثنا طلبات. وكان مسيو ستيتي اول شخص رد علينا بوزيتيفمون وقال انه انا جو سوي بري، لانه وصلنا لمطرح اون ايتي فريمون ترو بري بار لو طون، كثير ضيق. نعم. وصار لازم نقدر ناخذ جواب كثير سريع. ما فينا نكافيه لمسيو ستيتي لانه رد كثير بسرعه، بعث لنا البريفاس دغري بسرعه وشفت روعتها. نعم، ما في شك كأنه عايش معنا. ما في شك، يعني دمج ما بين هالخدمة الإنسانية الرائعة والعطاء اللي ما له حدود بطريقة كتير فينا نقول هيك شعرية. يعني ماشي فينا نقول هالبريفاس هي بحد ذاتها تحفة، افر دار بهالكتاب اللي هو كمان تحفة لأنه بيحكي عن هالخدمة وافيك بوكو دو موديستي. يعني أنا دوخني هالزلمة. نعم. دوخني. نعم. بنلاحظ ايضا فادية انه باخر الكتاب بتحكوا كمان في كريدو ايميسيون دو سيسوبال، بتحكوا عن رساله السيسوبال من 1976 لليوم. اكيد بتحطوا كمان يعني دي شيفر، واللي بده يعرف اكثر عن هيدي المؤسسه موجوده. و35 ans
اون ان كلان دوي كمان. وفي شهادات دي تيموانياج عن ايفون شامي وعن السيسوبال. كيف نقيتي هالشخصيات اللي قدروا يعبروا عن شعورهم تجاه المؤسسه او تجاه السيده ايفون شامي؟ هي للحقيقه بعيد السيزوبال 25 سنه كثير فكرت شو بدي اعمل كادو لايفون. صرت فكر لانه عن جد ما في شيء بيعني لها اذا بدك من الامور الماديه. صح. بقى قلت انا احلى كادو فيني اعمل لها اياه هو اطلب من اصحابها يلي بيعرفونا والاشخاص اللي بيعرفونا وعاصرونا من 25 سنه يكتبوا هول تيموانياج صغير. بعثت لكل الاشخاص يلي عاصروا المؤسسه واللي بيعرفوا ايفون منيح يعملوا دي تيموانياج، ووقتها طبعت لها اياهم دون ان بوتي هيك ريكوي وقدمت لها اياهم على 25. هي حتى الالوج ما بيعني لها اذا بدك، يعني هي المخلوقه مميزه ابدا مميزه. بقى خليناهم وقتها، ووقتها جينا بال 35 وكان كثير اجينا طلبات انه ما حدا ما بيعرفوا مزبوط العالم شو بتعملوا. قلنا نحن لازم نعمل هالكتاب، وبالكتاب فكرت انه كمان هالتيموانياج مهمين يبينوا. بقى اخذتهم ورجعت التيموانياج اللي كانوا معمولين للسيزوبال، لان نحن بس عيدنا ال 35 سنه طلبنا تيموانياج من الاشخاص يلي كثير ساعدوا السيزوبال ورافقوه. وقلنا نحن كمان اخر شيء لانه هالكتاب مهدي لايفون رح نهديه، رح نحط التيموانياج اصحابها بالاخر كسيناتور. نعم، على كل حال بنشوف كثير يعني كلمات مؤثرة، ناس اشتغلت، ناس عم تتشكر غير ناس اشتغلت معها. في ناس عم تتشكر هالولاد، في ناس يعني عائلة مبنية مثل ما حضرتك قلتي على المحبة، يعني عائلة شو ما صار شو ما عصفت شو ما في مصايب بقى هي حتضلها كثير قوية وصلبة، لأنه هي أصلا بخدمة هالولاد الرائعين واللي عم بقول مثل ما قلت إنه عن جد نعمة إنه نكون معهم حدهم. David, vous êtes aussi photographe et vous avez Beirut Prints avec d'autres photographes. Je sais que donc vous prenez des photos de Beyrouth un peu contemporaines et vous les vendez dans toutes les librairies. C'est vous qui avez pris les photos que nous avons vues dans le livre Dans l'intérieur du livre et dans l'exposition qui a lieu en ce moment à l'Institut français rue de Damas. Ce sont les photos des étudiants. Moi, j'ai fait quelques. En fait, dans le livre, il y a quelques photos additionnelles. Celle du spectacle qui a eu lieu au Palais de l'UNESCO en juin. Un très beau spectacle qu'il fallait voir. Et puis la couverture, ça c'est la couverture, j'ai fait la photo spécialement pour la couverture parce que c'est quelque chose de très particulier. En tout cas, c'est une très belle couverture. أكيد شفنا الغلاف الرائع اللي هو أخذ التقاط الصور، ولكن في صور كمان بالكتاب هو أخذها، ولكن في صور كمان من طلاب الألبا، وأكيد المعرض موجود بمركز الفرنسي ببيروت أيضا. صار في التوقيع من كم يوم وأيضا كان ناجح جدا فاديا. اليوم كتاب 7 jours parmi les anges une histoire du Sessobel. أحلى هدية ممكن إنسان يهديها على الأعياد أيضا. شو كلمتك الأخيرة لكل المشاهدين، لكل الأولاد ولكل عائلة سيسوبال؟ دايما انا بقول سيزوبال، هيدا ايفون علمتنا اياها، السيزوبال عائله حد العائله، وهيدا اللي بيترجم اذا بدك بلخص كل شيء. نحن عائله حد هالعائله، عائله الطفل المصاب باعاقه وعائله واهله. رسالتي انه هالكتاب ما عم بفرجي عرض عضلات انه ليكوا نحن شو عملنا ونحن شو شاطرين. هالكتاب عم بفرجي طريقه عيش بسلام وبفرح وبرجا. وكنا حابين انه كل هالتيمونياج اللي حيبينوا يفرجوا انه فينا نعيش بسلام مع حالنا لو شو ما اختلفنا، وفينا نعيش بفرح وبرجا. مشان هيك مثل ما قلت حضرتك كثير مزبوط انه سي ان تري بو كادو دو نويل، لانه عم يرافيف ليسبيرانس دي جون ويل مونتر انه بنقدر نعيش حسب هالقيم والمبادئ. بدي زيد اخر كلمه انا اقول انه اللي ما بيعرف السيسوبال من خلال هالكتاب في يعيش تجربه الانسانيه والخدمه والمحبه الرائعه. David Uri, merci pour votre présence et merci pour ce très beau livre.
livre qui a, je crois, changé la vie de beaucoup de gens et la vôtre aussi. En tout cas, oui, ça c'est sûr. Merci فادية صافي يعطيكم ألف عافية. خلينا مشاهدينا الكرام 7 jours parmi les anges une histoire du سيسوبال موجود بكل المكتبات. أحلى هدية بالعيد وأيضا كتاب مون بير لو روا دو موند كمان كل أرباحه لسيسوبال كمان موجود بكل المكتبات. مشاهدينا الكرام هيك بنختم حلقتنا الحلوة وأنا بشوفكم قريبا.